بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم مها من قناة اكلات ويومياتنا. النهارده فيديو جديد لمشتريات جديدة وكمان يوم سوق جديد. وطبعا زي ما بقولكم الاسعار ما شاء الله في العالي جدا جدا، اسعارها غالية قوي قوي. فانا جبت شوية حاجات كده، وفي حاجات عندي في التلاجة ما جبتهاش، يعني النواقص بس اللي جبتها. هنبدأ بقى نشوف الاسعار. يعني ايه، في حاجة برضو كتير ما جبتهاش عندي في التلاجة زي ما انا قلت لكم. فانا جبت حاجات، بس حاجات بسيطة هقول لكم عليها. اول حاجه هنبتدي طبعا بالطماطم، والطماطم سعرها مش راضي يرخص خالص. انا جبت كيلو بس، لان عندي برضو 2 كيلو في التلاجة. ديت ب15 جنيه بالعافيه، على ما خدناها كمان من الست كانتش عايزه، كانت بتقول الاتنين ب35، يعني ب17 ونص. جبت كيلو واحد، قلت بقى ايه يبقى جامد للسلطه. وعندي 2 كيلو هيقضوني مع كمان كيسين صلصه، فالحمد لله يمشي الاسبوع يعني. جبت بقى ايه، قلت هنعمل بقالنا كتير ما عملناش محشي. جبت دول حوالي 2 كيلو ونص بتنجان. قلت بقى ايه احشيهم كده مره مع نص كيلو فلفل ولا حاجه، وكمان هيقضي معانا اليوم. البتنجان كان ب10، والكيلو ربع ب10، فخدناه الكيلو ربع ب10، يعني 2 كيلو ونص دول ب20 جنيه. نروح بقى للشطه. ما جبتش فلفل لان انا عندي فلفل. فدي شطه كده حمراء، شطه خضراء بس حراقه جدا مولعه. دي كانت الكيلو ب10 جنيه. جبت نص كيلو بس كده، ايه قلت يبقى حد يعني حد عايز ياكل قرن شطة نحط على الخضار كده يعني. فده نص كيلو بس، جبت نص كيلو. وعندي ليمون في التلاجة فما جبتش ليمون، وعندي فلفل ما جبتش فلفل. ومفرزة برضو كيس بسلة على كيس فاصوليا. فالحمد لله الامور ايه هتعدي يعني. ونبقى نعمل كمان مرة سمك في الفريزر، عندي سمك، نبقى نعمل مرة سمك. يبقى جبت بتنجان وجبت طماطم وجبت الشطة ديت. نروح بقى للخضرة. شايفين ادي ربطة خضرة يا بنات ب6 جنيه، وكمان مش خضرة قوي يعني. يعني بقيت عمالة انقي فيها قوي ان انا الاقي حاجة خضرة او حاجة حلوة كده اجيبها. فالربطة ديت هم حوالي 3 او 4 وحدات خضرة ب5 جنيه. فبتقول ب6 كمان، وخدناهم ب5 بالعافية. جبت بقى حوالي ايه ب20 جنيه كده، وشبت راخر. يعني قلت برضه عشان المحشي سلطة ولا حاجة. جبت بقى ربطتين جرجير، يعتبر رخيص يعني، الاتنين ب5. وبرضه الورقة بتاعته مش قد كده، نفطر بيهم ولا حاجة جنب طبق فول وحتة جبنة والحمد لله. جبت بقى كيلو قتة، ودول حوالي كيلو ونص كده ولا حاجة. جبت ايه الكيلو كان ب10، جبت كيلو ونص ب15. لان طبعا الخيار اسعاره عالية اوي اوي. الكيلو ب20 جنيه، وكمان الكبير اوي اللي هو كبير يعني كبير وما شاء الله ضخم كده كانت بتقول ب20، والكبير اللي هو ب15. فصراحة قلت جبت قتة، قلت ايه يعني حلوة، وكانت ريحتها حلوة وطعمها حلو. جبت كيلو ونص. قلنا ايه يعني نقطع بقى جنب الفطار، جنب الغدا، جنب العشاء، اي حاجة وخلاص. وجبت بطاطا. البطاطا مش عارفة الصراحة هي اللي غالية قوي جدا يعني، مش عارفة في ايه بالظبط. الكيلو ب10 جنيه. دول جبت كيلو وربع، خدته منها بالعشرة. وكمان يعني كان في عربية بتعدي كانت ب5 و6، فانا مش عارفة في السوق هي غالية ليه كده. المهم نخش بقى يا بنات على الفاكهة. انا برضو جبت نوعين فاكهة، وهو بعد كده يعني المفروض كل سوق تجيب نوعين اتنين بس. السوق مثلا النوبات جبت اناناس ومانجا. السوق الجاي هاتي مثلا عنب واي حاجة تانية جنبها. يعني لان عشان الامور تمشي، لان الاسعار ما شاء الله غالية جدا. المانجا ديت ب25، جبت ال2 كيلو ب50 جنيه. وجبت الاناناس او الشهد ده، كان الكيلو ب10. في اخر السوق بقى واحنا جايين كان الكيلو وربع. فخلاص قلت مش مشكله بقى، انا جبت كده وخلاص اول ما روحت على طول. وكمان الحاجه متبقاش اتنقضت يعني، ما شاء الله هي ما شاء الله جميله هي، وريحته ما شاء الله جميل. جبت دول حوالي كانوا بحاجه 30 جنيه. جبتهم كده قلت ايه يبقى برضو فاكهه، ناكل مثلا مره مانجا، مره فاكهه، مره اناناس نقطعه كده، او مثلا ممكن اعمله عصير، ممكن اعمل مانجا عصير يعني. وجبت كمان جبت ب5 جنيه ولا قراوره. وكان في فلفل اسود، وجبت كمان ب10 جنيه فلفل اسود. وطبعا مش يعني، والله انا رجعت ندمت ان انا جبته، لان هو كتير كمان عن انا بجيبه من محل جنبنا. فانا صراحه خايفه لا يكون مخلوط باي حاجه. بعد كده هجيب الحصى واعمله انا كمان في كبه الخلاط، هيبقى حلو قوي. وكمان ضامنه ان هو فلفل، مش هحط عليه حاجه بقى.
هي ما بتعلمش البلاشيه المره دي، ومش هجيبه ايه تاني، هبقى اجيبه حصى واطحنن. ب5 جنيه ورق لورا زي ما قلت لكم. كده خلاص بقى، فاضل ايه؟ كنت جبت كيلو دقيق، هو دول ب20 جنيه يعني. انا قلت له ب20 جنيه كيلو دقيق، فقال لي ايه كملي ب20. وخدت، بس خدت منهم قبل كده يعني. المهم برضو يبقى موجود، عملت كيكه عملت حاجه يبقى عندي ايه دقيق. كده خلصنا ايه الحاجه بتاعتنا. كنت عايزه اجيب بتنجان اسود مكبب، بس صراحه للاسف ما لقيتش، وكان اللي كان فاضل ما عجبنيش، فما جبتش. جبت بقى شويه بنات، شويه حاجات كده يا بنات يعني لزوم بقى النظافه وكده يعني. وصراحه كل ما يبقى معايا قرش بقوم جايبه محوشاه يعني، واقوم جايبه حاجه معايا. ما بجيبش كله مره واحده عشان برضو ما بقاش تكلفه عليا. المهم جبت الشاور ده، وطبعا ده مش الاصلي يعني، بس ريحته حلوه جدا وبيرقي وجميل، ومش هيأثر يعني. او اصل مش اصل التاني بحاجه و70 او حاجه، والله ما سألت بس غالي عندي. ده كان ب35 جنيه، ده لتر ونص. حلو جدا. وبعدين انا عندي البنات يعني بيستخدموا شاور كتير جدا وبيبوظوه، فخساره ان انا اجيب الايه الغالي، مش هيقعد عندي كتير. والاولاد عندي يعني لسه برضه صغيرين، ما بيحافظوش على حاجه. ده برائحه اشرافها، ريحته حلوه جدا، وكمان بيرغي حلو جدا، وكمان تحس ان جسمك ناعم، والله مش وحش ولا حاجه. فيبقى ده عندنا البديل اللي هو الكويس اللي تقدري تجيبيه، ولو تسيبيه وتجيبي الغالي. المهم جبت صابونتين، الصابونه ب6 جنيه برضو. جربت اجيب اللي هو ال15 جنيه الصابونه، ما بتقعدش عندي حاجه صراحه، والبنات عندي بيبروها يعني. وبعدين ساعات يصيبوها لي على الحوض وتتملي ميه وتبوظ، فخساره. جبت برضو ديت تبقى دي الصغيره، حتى لما وتعيش والله عن الكبيره. فجبت 2 كده. بقالي بقى فتره بنات كبيره عايزه اجيب حمام كريم، لان صراحه شعرنا يعني ايه تحسوها نشف. فجبت حمام كريم بخلاصه زبده الشيا. مش فاكره صراحه بكام، لان بقالي كتير قوي برضو ايه جايباه وعيناه، قلت ايه هبحطلكوا في اي فيديو مشتريات. فانا حتى برضو ما يعني صراحه ما جربتوش، فهجربه وبقول لكم ايه عليه ان كان حلو ولا وحش، لان شعرها ناشف جدا. وجبت شويه مخمريات بقى، جبت مخمرتين كده، دي كنت انا بستعملها اصلا من زمان. بس طول ما انا حامل ما كنتش بحب اي ريحه، فما كنتش بحط، ما بجيبش اي مخمريه. دي بحاجه و30 جنيه. ودي كمان مخمريه برضو نفس الماركه بتاع ديت، بس ريحه تانية. دي برضو بحاجه و30، لا اما ب30 لا اما ب32، حاجه زي كده اهي. بس للامانه انا بحب الريحه دي، العود ديت بحبها عن دي. وده بقى ماسك يعني صنفرة للوش كده، تقريبا بحاجه و20 تقريبا يعني. وجبت بقى حمام مغربي، هو طبعا يعني مش الاصل ولا حاجه، بس جبته قلت يعني ايه يعني ادلع نفسي شويه. ده تقريبا كان ب90، المجموعه دي على بعضها ب90 جنيه. برضو لسه ايه ما استعملتهاش. بيبقى جاي بقى معاها الصابون المغربي ده، ده عصرة دقيق من الكيس. ده بيبقى الصابون المغربي، بيقولك صابون مغربي بزيت الزيتون الطبيعي، مصنوع من مكونات بيساعد بقى على نعومة الجسم وازالة الجلد الميت وتنشيط الدورة الدموية. وانا برضو ايه ابقى استخدمه مرة كده ونشوف. بيبقى معاها تاني دي تقريبا الليفة، الليفة بتاعت الجسم اللي انت بتدهني، اللي انت بتدعكي بيها بشرتك بعد ما بتخلصي الحمام تقريبا. ودي صابونة. وده الغسول اللي هو الطين المغربي برضو. يعني قلنا ايه ندلع نفسنا شوية. وبكده يا بنات خلص بقى المشروبات بتاعت النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونوش من لايك، وكمان اشتراك لو مش مشتركه معايا، وتفعيل الزر عشان يوصلك كل جديد بعمله او بنزله. ويا ريت تدعموني شويه في اللايكات، وكمان لو هتشاركوا لي الفيديو. وادعي لي دعوه حلوه من قلبكم. اسيبكم بقى في رعايه الله، واشوفكم فيديو جديد. مع السلامه.